بمناسبة فيديو كل سنة وانت طيب اللي انا منزله والحاجات اللي هي بتحصل يعني هنا وكده. لسه سايب واحد صاحبي، هو صاحبي ده يعني امريكي بس عنده اصول عربية عموما. فالمهم ان هو كان عنده عقدة من المطار على فكرة كل سنة وانت طيب، لدرجة ان احنا في قهاوي كنا بنروحها، والله تعتبر قهاوي يعني شعبية بنروحها والحاجات دي كلها، بطل ان هو يشرب شيشه من كتر ما بتاع الشيشه كل شويه يقعد يقول له يا باشا يا مش عارف ايه الحاجات دي كلها. والله الراجل متعقد. المهم خلينا نفتح الفلاش عشان نشوف بعض. لقيته النهارده جاي يعمل ايه؟ لا الاول كان بيدي للناس ايه بقى، ما كانش يعرف قوي، فكان يدي بقى ميات ميتينات خمسينات، ما هو بالنسبه له بقى بالنسبه للدولار تمام، الدنيا ماشيه تمام. لقيته بقى عامل ايه النهارده؟ قال انا رحت البنك الصبح ورحت رايح لهم قلت لهم بقى انا عايز عشرات وخمسات ومش عارف ايه وعشرينات وغيره. لقينا الشنطه بتاعته والله العظيم ماسك الشنطه بتاعته، والله ممكن اخليه هو يحكي قصته يعني لما اشوفه تاني. ماسك الشنطه بتاعته كلها عشرات وخمسات وغيره والحاجات دي كلها. نبقى ماشيين في الشارع ندخل قهوه الحاجات دي كلها كل سنه وانت طيب، يقول انا معايا 10، انا هديله مش عارف 5، انا بقيت واعي، انا بقيت ناصح. ليه اتحطينا في كده يعني؟ انا ما اعرفش ليه اتحطينا في كده والله. يعني انا ممكن اكون بحكي الموضوع وانا مبتسم ولا وغيره، بس انا كمصري لما هو يقعد مثلا اتكلم كده او عمل حاجه كده، هو الموضوع ممكن يكون شكله تمام، بس الموضوع ليا انا كمصري يزعل بصراحه. بالمناسبه برضه عشان نعرف ان مصر فيها حاجه حلوه والله العظيم، الشخص ده المفروض ان هو كان يخلص ويرجع على امريكا. عايز اقول لكم ان هو بياخد الفيزا بتاعته شهر بس، بيطلع بعد كل شهر يروح اي بلد عشان ياخد فيزا لمصر تاني ويقعد في مصر. قال لك انا حبيت مصر، انا قاعد في مصر، انا ماليش دعوه.